في حي قديم هادئ، كان يعيش شاب يدعى سامي، يسكن وحده في شقة صغيرة بالطابق الثالث. لم يكن يؤمن بالقصص المرعبة ولا بالخرافات، وكان يسخر دائما ممن يخافون من الظلام. في إحدى الليالي، استيقظ سامي عند الساعة 3 فجرا على صوت طرق خفيف على باب شقته. تجاهل الأمر في البداية، ظنه مجرد وهم أو صوت من الجيران، لكن الطرق تكرر. هذه المرة كان أبطأ وأقرب. تقدم سامي نحو الباب وسأل بصوت مرتجف: من هناك؟ لم يأتي أي رد. نظر من ثقب الباب، لم يرى أحدا. عاد إلى سريره محاولا النوم، لكن فجأة طرق قوي وعنيف هز الباب. صرخ سامي: من أنت؟ جاءه صوت خافت مبحوح، كأنه خارج من بئر. افتح، أنا أعرفك. تجمد الدم في عروقه. عاد ونظر من الثقب مرة أخرى، فرأى شيئا جعله يتراجع للخلف مذعورا. كان هناك رجل بلا وجه، ملامحه ممسوحة، عينان سوداوان فقط تحديقان فيه. رن هاتف سامي فجأة، كاد يسقط من يده. كانت رسالة من رقم مجهول: لا تفتح الباب مهما حدث. في تلك اللحظة سمع صوت الطرق من داخل الشقة، من خلفه مباشرة. التفت سامي ببطء، وكان آخر ما رآه هو نفسه واقفا خلفه يبتسم. ومنذ تلك الليلة بقي باب الشقة مغلقا، لكن سامي لم يرى مرة أخرى.